رايحين على دبي، فتجهزوا معايا. مثل ما بتشوفوا انا تجهزت نص تجهيز، عملت حجابي ولبست شو بلبس تحت اللبس، body high neck مع بنطلون. هلا ضايل بس اورجيكم شو رح البس فوق. هاي لبستي، تنوره مع top. هاي اللبسه بس شفت وحده على انستغرام لابسيتها، رحت directly دورت عليها وطلبتها. خفت انه تصير sold out لانه كثير عجبتني، كثير كانت حلوة على اللبس. ما بعرف كيف رح تكون علي. هلا رح البسها ورح تحكوا لي اذا بتستاهل ولا لا. هيك شكلها بصير بهذا الشكل. هلا محتارة البس هذا ال shoes ولا هذا ال shoes. وهذا ال shoes الاسود رح اشيل معاه هاي الشنطة. احكولي شو رايكم، الاسود او البيج؟